السلام عليكم، وياكم جواد من هذه القناة. اليوم رسمتنا إلى حيوان ما أعرف وش يسمونه، كل واحد يكتب لي وش يسمي هذا الحيوان. ناس تسميه حصان، ناس تسميه براق، ناس تسميه يونيكورن. ما أدري وش اسمه بالضبط. كتبوا لي في الكومنتات انتون ايش تسمون هذا المخلوق، هذا الأسطوري أو خرافي أو اللي هو. حبينا نرسمه وحبيت أشارككم هذه الرسمة. اعطوني رأيكم عن الرسمة، وبحط لكم بعد في علامة التعجب فيديوهات مشابهة إلي رسمتها من قبل موجودة على القناة. واعطونا أفكار جديدة، شنو حابين نرسم، شنو حابين نصور. يعني أستانس إذا تكتبون إلي عن أفكاركم أو عن أشياء تحسون إن أسلوبي إن أنا أرسمها. وأخليكم ويا الرسمة حاليا، ولا تنسون تطلعونها للأخير واشتركوا في القناة، ولا تنسون جرس التنبيهات علشان تشوفون كل جديد.